ايه ده؟ في صوت جاي من بره، جاي من ناحية الشباك تقريبا. بس محتاجة اركز شوية، الصوت شكله بعيد. تقريبا هو صوت عربية. الصوت قرب علينا. عرفت، ده طلع صوت اتوبيس بيقول بيب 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 بيب. انا عرفت، الاتوبيس بيقول بيب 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 بيب. تعرف تعمل زي الاتوبيس؟ تعرف تقولي بيب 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 بيب؟ انا سامع صوت اتوبيس جاي من بعيد، مش هعدي الطريق الا لما هو يعدي الاول. السلام عليكم. اللي احنا شفناه من شوية ده هي المراحل اللي بتمر بيها حاسة السمع عندنا لما بيصدر صوت في مجال البيئة المحيطة بنا. طيب احنا ليه هنتكلم النهارده عن حاسة السمع؟ لأن حاسة السمع من أهم الحواس اللي لازم نقويها عند طفلنا، واحنا اتفقنا من الفيديو اللي فات إن احنا لازم نقوي حواس أطفالنا، ولو انت ما اتفرجتش على الفيديو اللي فات فضروري ترجع تتفرج عليه. طيب اشمعنى اخترت حاسة السمع نبتدي بيها؟ لأن حاسة السمع هي أول حاسة بتنشط عند الإنسان، أو بمعنى أصح عند الجنين، لأن هي بتنشط عند الجنين وهو في رحم أمه، وبالتالي أنا اخترتها إن هي تكون أول حاسة نتكلم عنها. طيب هنتكلم عنها إزاي؟ أنا هتكلم على كل مرحلة بيمر بيها الصوت عشان نبتدي نوصل بيه من مرحلة إن إحنا انتبهنا إن في صوت للاكتساب والإتقان وإن إحنا نستخدمه. طب ايه اهمية ان انا اقعد افصصها ونتكلم عن مرحلة مرحلة بكل تفاصيلها؟ مهم جدا ان احنا يبقى عندنا الوعي ان نبقى في مراحل بيمر بيها السمع عند طفلي، فلما بيكون في مشكلة في مرحلة منهم انا بدخل اون سبوت على المشكلة، فببقى عارفاها وبعالجها. ده بياخد وقت اسرع، لو انا اخصائي وبشتغل في جلسات بلاقي نفسي بجيب نتيجة اسرع بدون ملل بدون اجهاد بدون جهد من اولياء الامور وملل من الطفل. وفي نفس الوقت بيجيب برضو كأنا كولي أمر أبقى عارف المشكلة فين. كل ما تكون المشكلة دايما أي مشكلة كل ما احنا محددينها قوي بيبقى نص حلها، يعني الموضوع بيبقى سهل، أسهل بكتير قوي من إن أنا بقعد ألف حوالين المشكلة فبكبرها وبضخمها ومبعرفش أحلها. فعشان كده أنا قررت إن احنا في الفيديو ده هنتكلم عن مراحل السمع، اللي هي أول مرحلة خالص هي الانتباه، ان انا انتبه لوجود صوت اصلا. وهو ده اللي بيحصل معانا بالتلقائيه، اول ما بيصدر صوت بنلاقينا بنقول ايه ده، هو في صوت؟ الصوت ده جاي منين؟ ايه ده؟ المجرد انتباهنا لوجود الصوت ده مهم جدا جدا. بيفتقدوا بعض اطفالنا مثلا المصابين باضطراب التوحد. اضطرابات التوحد هنلاقيه ان هو غالبا ما بيركزش مع الاصوات اللي بتصدر حواليه، قد يتشتت مثلا ان هو يبص للسقف في المروحه اللي بتلف، متشتت في حاجه تانية ومش منتبه للاصوات اللي بتدرك حواليه. قد يكون بقى سبب تداخل وتضخم الاصوات ديت وتداخلها مع بعض. ولكن انا مهم جدا ان انا عليا دور، انا بدل عرفت ان في مرحله اسمها الانتباه لمصدر الصوت، انا اعمل ايه؟ هو ده دايما هدفنا من الفيديو. احنا قلنا ان انا دوري اعمل ايه. دوري هنا بقى ان انا احفز البيئه المحيطه بالطفل بالاصوات عشان انمي حاسه السمع عنده. بمعنى ايه؟ احنا عندنا الاطفال اول ما بيتولد بنلاقي كل هدفنا ان هو يرضع وينام، وينام لمدة ساعات طويلة ونخلي الأوضة هادية وجميلة قوي. يعني انا ما قلتش حاجة، هو بيكمل بقية نموه في النوم وما اعترضتش. بس المهم كمان في الوقت اللي هو صاحي فيه ان تكون البيئة اللي حواليه محفزة بالاصوات. طيب يعني اعمل ايه؟ اجري بسرعة كده بقى اروح اجيب شوية العاب بتصدر اصوات وشخشيخة وبيانو وكل الالعاب بتاعت الاطفال اللي بتصدر اصوات الحلوة دي. الالعاب دي جميله جدا ومش هقول عليها اي حاجه، بالعكس هتستثيره سمعيا وبصريا وهتخليه منجذب. بس يعني لو ما قدرتش اجيب الالعاب دي انا هعطل، مش هعرف يعني انمي حاسه الطفل عند ابني. لا طبعا، مفيش حاجه اسمها كده، مفيش حاجه اسمها ان مفيش حاجه ليها بديل، دايما لكل حاجه بديل. يعني انا لو مش قادره اجيب شخشيخه لطفلي، انا لو جبت ازازه فاضيه وحطيت فيها شويه رز او مكرونه وعملتها كده هتبقى شخشيخه. انا مش مضطره اروح اجيب بوكس بقى اللي بشوفه على مثلا اليوتيوب او الحاجات دي يقولك المهارات السمعيه ونجيب كل انواع ادوات الموسيقيه. لا، انا لو خبطت بالمعلقه في الطبق بتاعه اللي بياكل بيه بتصدر برضو صوت، لو خبطت بالقلم على الترابيزه بيصدر صوت، الخلاط بيصدر صوت والمكنسة وكل الحاجات ديت. المهم ان انا استثير انتباهه السمعي، انه ينتبه لمصدر اللي اصوات. طيب هندخل بعد كده انه ينتبه لمصدر واتجاه الصوت. يبقى انا عرفت ان انا في المرحلة دي ان انا دوري ان انا اخلي البيئة محفزة بالاصوات. طيب هدخل في المرحلة اللي بعدها، التركيز. ودي بتحصل معانا احنا كلنا لما بنسمع صوت وما بيتكررش كتير،
ما بيتكررش كتير. انا عايزه الجمله دي تركزوا فيها. ما بيتكررش كتير، فبتلاقينا كلنا ايه، هو انا سمعت صوت بس مش عارفه راح فين ولا جاي منين ده ولا ايه اللي حصل. انت مش عارفه تحددي اتجاه ومصدر الصوت، وده تفضلي مستنيه ان الصوت يتكرر كتير عشان تقدري تحددي اتجاه ومصدر الصوت. فهنا بقى ده دورنا مع اطفالنا مثلا، خاصه المصابين باضطراب ADHD، فرط الحركه وتشتت الانتباه. بيبقى عنده حركته سريعه ومتشتت، فحتى ممكن ينتبه، يعني ممكن لو اصدرت صوت كده هتلاقيه التفت، بس احنا بنقول عليها في نفس ذات اللحظه سرح مننا. مركزش هو انا اصلا الصوت جاي منين. فمهم جدا ان مش بس اصدر اصوات بقى من الالعاب بتاعته او الحاجات اللي انا اعملها بالبيت او كده، اني اكرر الصوت ده لمدة طويلة كتير لحد ما هو يركز فيه، لدرجة انه يعرف يجيب لي مصدر الصوت. ومن ابسط اللعب اللي ممكن نلعبها في المرحلة دي لو ابني عنده مشكلة دروب في النقطة دي، ان انا مثلا اجيب اي حاجة بتصدر صوت، وليكن حتى الموبايل بتاعي، واخبيه في مكان، بس يكون المكان يعني مش صعب قوي في الاول، اسهل اللعب على طفل عشان يحبها، لان دايما الحاجة السهلة احنا بنحبها وبعدين كده نصعب. فمثلا اي لعبة تكون بتصدر صوت واخبيها، واقول له مثلا الصوت جاي منين، يلا بينا ندور على الصوت، يلا بينا ندور على صوت القطه، يلا بينا ندور على القطه، هي فين القطه او فين الارنوب، لحد ما نجيب الارنوب او نجيب القطه اللي بيصدر الصوت. هنا هو عرف ايه، يحدد اتجاه ومصدر الصوت وركز مع الصوت لمده طويله. صدقوني ده بيفرق معاهم جدا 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 جدا، مع اطفالنا الطبيعيين في مهاراته وقدراته وتواصله السمعي، ومع اطفالنا من ذوي الهمم اللي بيكون عندهم بعض المشاكل في التركيز السمعي. ندخل بعد كده في المرحلة اللي بعدها، التمييز السمعي ده مهم جدا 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 جدا. مهم جدا ان انا هقول لطفلي طيب انت سمعت صوت ايه ده، هو احنا سمعنا صوت ايه، ده صوت بعيد، لا ده صوت قريب، لا ده صوت ضعيف زي صوت الكتكوت، لا ده صوت قوي قوي زي صوت العربية النقل، لا ده صوت جميل قوي زي صوت العصفورة، بس صوت عالي قوي زي صوت الطيارة. مهم قوي ان انا اقدر اميز الصوت، والتمييز ما بين الاصوات المختلفة الموضوع بيبقى سهل جدا، بس التمييز ما بين الأصوات المتشابهة بيبقى أكثر صعوبة وتعقيدا. فالأصوات بتبقى موجودة في كل حاجة حوالينا، أصوات أفراد العائلة، أصوات الحيوانات والطيور، أصوات الأجهزة المنزلية والأدوات الموسيقية، حتى أجزاء الجسم بتصدر صوت، التسقيف بالإيد، الدبدبة بالرجل، ترقعة الصوابع، كل دي أصوات. مهم قوي إن هو يقدر يميز ما بين الأصوات دي، لحد ما نوصل لمرحلة إن الطفل ده بعد كده يقدر يميز ما بين نطق الحروف المتشابهة. في بعض الأصوات حروف بيكون نطقها متشابه، يعني إيه؟ يعني مثلا في بعض الأمهات تيجي تقول لك إيه، أنا ابني بنيجي من بعد ما دخلنا بقى في مرحلة القراءة والكتابة وكده مش قادر يميز ما بين مثلا السين والصاد والت والدال والطه والضاد. طيب هو هنا المشكلة في ايه؟ هو مش قادر يميز الفروقات البسيطة اللي ما بينهم، وبيبقى غالبا عنده مشكلة في موضوع التمييز السمعي. طب انا محتاجة في المرحلة دي اعمل معاه ايه اللعبة اللي هلعبها معاه؟ في العاب كتير على التمييز السمعي، بس دايما انا بقول ابسط لعبة، والحاجة اللي ما تكونش محتاجة امكانيات كتير. ايه هي ابسط لعبة ممكن نلعبها مع طفلي؟ ان انا ابقى قاعدة على كرسي واخلي طفلي يقعد في الكرسي اللي قدامي، في وضعيه ان يكون الطفل عاطيني ظهره، فما يكونش شايفني ومعتمد على حاسة السمع فقط، ونلعب مع بعض. ايه رأيك، انا هعمل صوت بالقلم وبالمعلقة، وانت هتقولي مين فيهم اللي عمل الصوت، مين اللي أصدر الصوت. هو لو عرف يدرك إن أنا اللي عامل الصوت القلم ولا المعلقة، بعد شوية طب هقول له زي ما أنت قاعد كده ومديني ظهرك، أنا هقول حروف وأنت تقول لي أنا قلت حرف إيه. في الأول سهلوا اللعبة، يعني خلوا مثلا الحروف متباعدة جدا عن بعض، قولوا له مثلا أنا قلت حرف الب ولا حرف الجيم، وبعد شوية صعبيها، خليها مثلا أنا قلت سين ولا صاد، صعبيها اكتر، خليها فيها فتحة وكسرة وضمة، انا قلت سا ولا سي، انا قلت سو ولا صا. مرة على مرة هتلاحظي ان طفلك بيصيب وبيخطئ، بيخطئ معناها ان هو كان عنده مشكلة فعلا في الموضوع، واحمدي ربنا ان انت قدرتي تعرفي المشكلة فين،
وهيخطئ لحد ما يبتدي يركز. لا، ده في فرق ما بين السي والصا، وهتفرق معاهم جدا جدا في القراءة والكتابة لو كان طفل من طفل طبيعي. طب لو كان طفل من ذوي الهمم، هتلاقي معظم أطفال ذوي الهمم عندهم المشكلة ديت، وبتسبب لهم تشوه في نطق الحروف والأصوات. تلاقي بيقولوا الحروف والأصوات بطريقة مش مظبوطة، وبيبقى بدايتها إن هو ما عندهوش عنده مشكلة في التمييز السمعي، هو مش قادر يميز الفروقات البسيطة ما بينهم، وبالتالي مش عارف ينطقهم كويس. أطفالنا اللي بيكون عندهم بعض اللدغات، يعني يكون طفل ما عندوش أي مشكلة تانية، مشكلة غير بس ظهور بعض اللدغات عنده، غالبا بيبقى عنده مشكلة في حتة التمييز السمعي، محتاجة ألعب معاه عليها. وحتى اللي احنا كبار، لو حد كبير وبيتعلم لغة تانية وبيلاقي نفسه عنده صعوبة في تعلم اللغة التانية دي، فبيقولوا له ايه؟ اسمع كتير، لان انت مثلا بتقول الانجليش بتاعك بس مصري، يعني انت بتقوله بالطريقة المصري. زي مثلا احنا عندنا في اللغة العربية بتاعتنا حرف الب، طب وفي الانجليش في اللي هي احنا بنقول عليها بي فور بوك وبي فور بان، ب. في اختلاف ما بينهم. اللي هيقدر يميز ما بين دول هو اللي هيتعلم برضو لغة بعد كده بطريقة سهلة، ويقدر يتعلم اللغات. فضروري جدا نلعب مع أطفالنا على الانتباه والتركيز والتمييز. انا هوقف الفيديو لحد كده عشان ما تبقاش مدة الفيديو طويلة، ولكن حاسة السمع بتمر ب3 مراحل تانيين كمان. بعد الانتباه والتركيز والتمييز في 3 مراحل تانيين، والمراحل ديت ما نقدرش نفصلهم عن بعض. حتى انا رسميهم شبه خلية النحل، لان هي خلايا متصلة ببعض بتكمل بعض، ولكن انا مش هقدر اقولها كلها في فيديو واحد عشان مدة الفيديو ما تطولش وما نسرحش من كتر المعلومات. لو انتم مهتمين ان انت تعرفوا بقية مراحل بتاعة حاسة السمع، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة. ولو شايفين ان المحتوى ده مفيد، ياريت نعمل شير للفيديو، لعلك تكون سبب في توصيل معلومة كان حد محتاج يعرفها.